صح بالك تحسي روحك وحيده، بصح صدقيني يا الوحدة ما تقتلش، هضره الناس هي اللي تقتل، القنطه تاع الناس هي اللي تقتل، الشرات والمعاني هما اللي يقتلوا. نهار اللي تكوني عايشه في وسط حبابك وناسك وفاميلتك واقرب الناس ليك، بصح تطيح بيك وما تصيبي حتى واحد، تبكي تبكي وحدك، تمرضي تمرضي وحدك، تفرحي تفرحي وحدك، ما كاش اللي يهز التليفون ويسقسي عليك، يصرى للزوج تاعك حاجة ما كاش اللي يوقف معاك، تمرضي ولا تصرى لك حاجة ما كاش اللي يشوف ليك ولا يشوف لولادك. هنا واش تبقاي ديري في وسط ناس ما راهمش محسينك بالوجود تاعك، ولا انت معاهم غير خضرة فوق طعام. روحي وين تتهناي، روحي وين تتهناي، روحي وين كيما نقولوا حنايا ترقدي بالنوم الهاني. ما كان اللي قرعج عليك، ما كان اللي يوقب عليك، ما كان اللي يرمي لك الشرات والمعاني، ما كان اللي يعسك على الكبيرة والصغيرة وين رحتي وش درتي وش شريتي وش كليتي، ما كان اللي يزقي لك على ولادك ويسبهم ويضربهم ويمعني لهم ويحقرهم.